بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم أيها الحفل الكريم ورحمة الله وبركاته. أبارك للعلماء الأعلام وللفقهاء العظام ولكم أيها الحفل الكرام، وقبل الجميع أبارك للحجة صاحب المقام مناسبة مولد العقيلة زينب. كعادة الشعراء يتهافتون على الآل ويعترفون دائما وأبدا بالتقصير والعجز عن بلوغ كنه المعصوم، حيث أن الآل أجلى وأعظم من أن تصفهم قصيدة. زينب، ولذكرها لا بد أن نلحقها لاحقا بكفيلها العباس وعميدها الحسين. زاء وياء ونون وباء، هل تفي في حروفك القصائد؟ أساسا هل تفي حرفك الأول؟ أوصفك بيلغة، أوصفك بيلغة، أي صورة وفاية يا زينب واسمك أنا ضايع بزاية. ملك حرفك يا بت حيدر ولابس تاج مكيف ومد اجدامه هواية. في هالليلة تزين بجمل الألوان، وفي المولد تجيه الدنيا عناية. موسيقار بمقام الضحكة والفرحات، ويعزف لحنه بمزماره ناية. رجل دين الحرف هذا، رجل دين الحرف هذا، سماحة شيخ وفي هالليلة لابس عمه وصاية. فخور هو ومن حقه يفاخر بيك، كون اسمك يشكل صون وحماية. حرفك حير افكاري وجمع ضدين، متسلطن وحس عيونه بتشاية. ساعة الحظ رمح انحنى من الويل، وفوقه راسي رتل محكم الآية. واشوفه كافل اقبل واسمه العباس، يدور على الشريعة وعينه بماية. غرقت بحرفك الأول ولا دليت، في وينانة وحس ضيعت البداية. خجل عفة شجاعة هاشم وعدنان تجسدا بيج وبينه وكل الحجاية. مو قصدي الوصف حين الفضج في البيت، مو قصدي الوصف حين اذكرك في البيت، لفظتك حق ابين عجزي الغاية. اظن اللي يهزك بالمهد جبريل، ويفاخر باقي الاملاك الوحي بهاية. بمخاضج زهرجة واستقبلك ميكال، ما يحتاج الوضع ولادة او داية. نبي انتي والاملاك تجلك افواج، مثل منزور اخوك بطفه مشايه. في ذكرى مولدك حتى الطفل فرحان، ورضيع الشيعة ما يحتاج سهايه. وعرج للحسين قليلا، ثم قصيده لتلطيف الجو، واختم بالعباس وأسلم عليكم.
ذكرت اسمك الغالي لكي أتعبدا، فما سبح الله بلاه وحمدا، وما إن لهجت الذكر والورد حينها صح الحب في قلبي وزاد توقدا، ونار الهوى شبت تدفئ أضلعي تمتعني والنبض يخفق مجهدا، وكيف يكون الوصف والقول قاصر وأنت بلا حد إمامي ولا مدى. حلفت فلن تكفيك كل مدائحي، ولو فيك يا روحي كتبت مجلدا، تشرف تصويري بأن صور العلا وصار عظيما بالحسين وأمجدا. نظرت لدنيا الموت حين تأمل لكي أقتفي معنى من الحتف والردى، علمت به أن الحياة محطة ويوم إلى الإنسان كي يتزودا، لكل امرئ عند الوفاة كتابه، فإما بياضا كان أو كان أسودا، فأمعنت في موت الحسين وصحبه لأنظر كيف الموت قد أينع الهدى. ظننت بأني سوف ألقى وجاهة وعزا وتاريخا عظيما مخلدا، فشاهدت في نحر الحسين معاجزا تجن بها الألباب تلقى تسهدا، ففي موتهم كل الحياة وإنما إليهم جميعا كانت الطف مولدا. إذا واحد تبهدل الله يعينه، حساف عليه إذا الدنيا استوت شينه، إذا طاح الجمل كثرت سجاجينا، يا حسرة على اللي يطيح وما له شيال. اعذر صاحبك لا تتسرع بقطعة، يمكن عندها أسباب وإلى رجعة، ترى كل من يرى الناسب عين طبعة، امهل يا حبيبي وعاين الحال، لا تستعجل وتغرق وسط حيرة، فكر واحسب الشي بشره خيره، وكل تأخيرة لازم فيها لك خيرة، اسأل تلقى خير الناس من هال، لا تتقدم بلا مقدرة وإتقان، لا تتقدم بلا مقدرة وإتقان، ترى الدنيا يا خويا تدور بالميزان، تعلم أول بروس اللي هم قرعان، ترى تندم تصير بحبسة أغلال، يخلي نفسه على لسان البشر قصة، يدخل عصة والله باللي مي خصة، عطي الخباز خبزة ولو أكل نصة، ولا تدخل صراع القيل والقال، كل فعل انت خلى حجمه والمقياس، وحاسب ووزن الدنيا بعقل وإحساس، ترى اللي في الجدر بيطلع الملاس، شفكك تالي من ضحكات الرجال، اجهد واللي يجهد يحلى له قوته، لا تتكاسل وتلبس لبسة الموتة،
ترى الرايد صلاته والله مت فوته، اسعى وتعب على كل الأعمال. اللي يفوت يصعب حسرة ترجيعه، شنو بيدك خسارة شرية لو بيعه؟ إذا ما طاوعك هذا الزمن طيعه، ولا تأسف على اليمضي من المال. تشوف الهم وظن إنه بعد شافك، لا تطمع وخلي تراعي أوصافك، ومد الرجول بس على قدل حافك. أحسن حق تعيش براحة البال، أحسن حق تعيش براحة البال. ملكت الدنيا صارت طوعة يا دينك، من فديت انت عمرك كل حق دينك، بلمحة من عيونك ينقلب هالكون، رغم ان انت راحت يا اسف عينك، وبمسحة من ايدك تلتئم لجروح، رغم ان انت راح نحيف زندينك، وهم انت اللي تسقي الناس يا عطشان، وترويهم في حالة فقدك وبينك، انت اللي ما يقدر يرخصك لحسين، لان موتك يساوي كسرة حسينك. من تعجب وحيدر والدك معروف، وفاطم والله وام لبنين امينك، ندور في البشر مثلك ملك احساس، ولا نلقى سواك انت بميادينك. ولهذا يا ابو فاضل سحرت الناس، وصاروا في العشق كلهم مجانينك، يذكروا بذلك انفاسك لرض لطفوف، تجود بهامتك تعطيها شفينك، ما ينسوا وقفتك يم النهر ظمآن، تحرك الماي وتذكر حالة حسينك. غلطان اللي ظن انك تريد الماي، ما هو قصدك تشرب قطرة تعينك، لان عطفك صعب تتصوره لعقول، اجيت انت تروي الماي بيدينك.